ظاهرة حيرت العلماء في أستراليا، نعم. أن حرائق الغابات بدأت تكثر في الآونة الأخيرة من دون معرفة الأسباب، نعم. من دون وجود درجات حرارة عالية، بل إن هذه الحرائق تمتد لأماكن غير متوقعة. فقام العلماء بجامعة سيدني الأسترالية بدراسة غريبة من نوعها، نعم. واكتشفوا سرا، يعني الحقيقة لأول مرة يعرض هو في السنة الماضية 2018، سبحان الله. ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم حذر منه قبل 14 قرنا. الله الله الله.